وين سعينا وعلى الاقل من باب الاحترام، من باب اللباقه، قول لي ما غاديش نكون في les engagements تاعي. هذا مكان. إيه معليش، ما جيت ال chantier صباط مسيرج ال chantier وقتاش تليفريهم؟ شوف شوف، اليوم شحال؟ شوية اخلاق، شوية ادب، ما فيها والو. انا نحاسبك ال 25 وراه دير. دير la cérémonie تاع مودي مودي. صح. تندار le 25 ديسمبر. علاش le 25 ديسمبر تاع vendredi؟ فاهمين؟ هكذا طايقين طايقين، ماناش طايقين نشوف.